هؤلاء العلماء هم الأوائل الذين سيعملون على استكشاف الخليج بحثا عن البقايا الأثرية. مهمتهم اكتشاف أكبر عدد من الموجودات الأثرية بغضون 3 أسابيع. انضممت إلى بعثة الاستكشاف وأنا منشغل بحاجاتي. في الواقع تعلمت الغطس منذ سنة تقريبا فقط للقيام بهذا العمل، لأنني متحمس لرؤية ما يوجد في قعر الخليج. لذلك أنا أعرف ما أفعل، لكن ليس جيدا كفاية. يعمل الفريق لصالح حكومة قطر، وذلك لتحديد مكان بقايا السفينة وإيجاد بعض أجزائها المحطمة. هدفي هو معرفة مصدر أعظم القصص التي كتبت في التاريخ. إنها قصة يعلمها الجميع، قصة نوح والطوفان. هذه القصة أقدم بكثير من التوراة. كتبت أول مرة بلغة بلاد الرافدين القديمة التي تعرف الآن بالعراق. عالم اللغات روبرت أودين أمضى سنوات في دراسة قصص بلاد الرافدين هذه في لغتها المحكية. هناك رابط قوي بين القصة المذكورة في التوراة وبين تلك الموجودة في كتابات بلاد الرافدين هذه في قصص الطوفانات القديمة. أعتقد أن هذه الطوفانات القديمة حدثت هنا بالتحديد في نهاية العصر الجليدي، ومنذ حوالي 14,000 سنة كانت مستويات البحر منخفضة أكثر مما هي الآن، وهذا الخليج لم يكن موجودا أبدا. الأمر المذهل بشأن الصحراء العربية هو أن لا شيء يبدو كما هو بالفعل. إنه أمر مذهل يجعلني أفكر في أنه فيما مضى كان هنا الخليج بأكمله واحة خضراء رائعة. أعتقد أن الناس كانوا يعيشون هنا. بعضهم اعتقد بأن هذه جنة عدن. عاش الناس في هذا المكان المليء بالمياه العذبة والواحات. أعتقد أن الطوفان بدأ هنا بالذات منذ آلاف السنين وقبل كتابة التوراة. كانت هذه المنطقة بحجم ولاية وايومينغ، وكانت غزيرة بالمياه، وقد أصبحت الآن ما نعرفه بمنطقة الخليج. هل نجا الناس من هذا الأمر؟ أعتقد أنهم نجوا، لكن كان عليهم ترك واحاتهم. المياه المتصاعدة أجبرت الناس على ترك الوادي في كل الاتجاهات. موجة بعد موجة دفع الناس بعيدا جدا مع استمرار الخليج في الصعود. القصص المتعلقة بالطوفان الكبير تناقلها الآباء للأبناء على مر الأجيال. نعلم بأن الطوفان قد حدث، ونعلم أن حضارة جديدة بثقت من العدم بعد صعود مستوى البحر، ونحن نعلم أنهم كتبوا قصصا عن الطوفان. لكن السؤال، هل القصص التي كتبوها عن الطوفان هي نفسها التي نعرفها نحن عن الطوفان الذي حدث فعلا؟ أحتاج إلى استرجاع الخطوات التي قمت بها بحثا عن الشعوب البائدة من الماضي والذين هربوا من الوادي، واكتشاف الصلة ما بينهم وبين أولئك الناس منذ آلاف السنين، وهم الذين كتبوا القصة الحقيقية بلغة بلاد الرافدين القديمة. خليج زبارة على الجهة الشمالية الغربية من الساحل القطري. أول خطوة هي العمل على إيجاد براهين عن الشعوب التي سكنت الوادي، وهم الآن ضائعون تحت مياه الخليج. لهذا السبب انضممت إلى فريق برمنغهام للبحث في قعر البحر عن أدلة تثبت وجودهم. هذه أول مرة يقوم بها قائد البعثة ريتشارد كاتلر بالعمل تحت المياه، وهو يشعر بالضغط. مهمتنا تستغرق 3 أسابيع ونحن نواجه ظروفا صعبة. أود لفت انتباهكم إلى شروط الغطس. جاري هو مسؤول الغطس، وهو صارم جدا فيما يتعلق بإجراءات السلامة عند الغطس. لقد جمع فريقا من الغطاسين الذين يتحققون الآن من لائحة مواقع GPS الطويلة، وهو يقوم بوضع إشارات ربما تكون مهمة. كومة الخردة هذه هي ما تهمهم، وتبدو أنها من صنع الإنسان. عملهم يتطلب جهدا كبيرا، وهو امتداد لعمل علماء الآثار المتواجدين على البر الذي أنا معتاده. إنه يوم مختلف قليلا عن المعتاد في المكتب، حيث آخذ معداتي وأنطلق بسيارتي، لكن هنا لدينا معدات إضافية للعمل من خلالها. أول غطسة لي ستكون استكشاف إحدى هذه الأكوام على بعد 20 كيلومترا عن الشاطئ في خليج ضحل بين قطر والبحرين.
من المعلومات المستقاة من جهاز الرادار تبدو أنها جسم مستطيل بطول 9 أقدام وعرض 6 أقدام. ربما هي أي شيء، لكنني آمل أن تكون من حقبة الطوفان، وربما هي جسم أو معدات بناء، وهي أدلة تركها الناس الذين أبحث عنهم. أول مهمة هي إلقاء جهاز لتحديد مواقع GPS. يستغرق الأمر ثواني لكي يصل إلى الأعماق. هذه هي المياه الأكثر ضحالة في العالم. بين هذا المكان هنا والبحرين يبلغ العمق الأقصى نحو 7 أمتار، وفي بعض الأمكنة يكون العمق مترا واحدا وتستطيع أن تقف فيه. جيم يقود هذه الغطسة بينما يقوم ترافر بتأمين مشاهد فيديو للسطح. أنا موجود في المركب الآن إلى أن يتأكد جاري من أن المكان آمن في الأسفل حتى أغطس. يبدو أن الأمر محبط. المياه موجودة هنا، وأنا مرتد بزة الغطس ومستعد للانطلاق. عندما بلغوا الأعماق عثر أفراد الفريق على الجهاز وبدأوا بعملية بحث منظم. نحن نراقب ما يحدث في الأسفل على الشاشة لنرى ما إذا كنا فوق تلك الأكوام حقا، وهم في هذا الوقت يراقبون. أي من هذه المواقع يمكن أن يكون الدليل على أن الناس عاشوا في هذا الخليج منذ آلاف السنين؟ رأينا أجزاء صغيرة من سفينة غارقة. نحن فوق حائط صخري قديم. الفرص في إيجاد هذه الدلائل في فترة 3 أسابيع قصيرة وضئيلة، لكني وافقت ريتشارد على أنها يجب أن تكون هنا في الأسفل في مكان ما. يبدو أنهم وجدوا شيئا، من الصعب معرفة ما هو، لكنه يبدو جيدا لي حتى أقوم بالغطس. أنا جاهز، وداعا. إن ربط ما سنجده في الخليج بقصص الطوفان يبدو أمرا مشكوكا فيه بالنسبة إلى بعض زملائي. يقولون إن ربط العلم بالأساطير ليس أمرا جيدا، وخصوصا ما حدث هنا. الذي يهمني بالتحديد هو هذه العلاقة. إذا عاش الناس هنا فيما مضى فإنهم اختبروا حصول الطوفان وألفوا القصص عنه. قبل وصولي ببضع خطوات نحو هذا الهيكل بدأت التفاصيل بالظهور. جيف، هل تسمعني؟ أجل، أنا أسمعك. ماذا لديك جيف؟ ليست لدي فكرة عما هي حتى الآن. أيا كانت فقد وضعت هنا من قبل البشر. من كان يفكر في أن الغطس في خليج قطر للبحث عن آثار قديمة أدى إلى اكتشاف حطام سيارة متوسطة الحجم؟ ولا أعتقد أننا سنقودها إلى خارج المياه. بالتحدث عن نسيانك مكان إيقافها. من الأفضل أن نخفف من خسائرنا ونمضي. حسنا، لدينا 60 نوعا من الحطام للبحث عنها. ألقى الصيادون السيارة هنا لخلق حيد اصطناعي. إنها طرق مسدودة عديدة بالنسبة إلى الغطاسين. حسناً، لقد وجدنا سيارتين وقفصاً للأسماك، وهذه بداية لا بأس بها. إنها جيدة. لقد كان يوماً طويلاً والحصيلة فقط هي القمامة الحديثة. أتساءل دائما ما إذا كانت أي أدلة قد صمدت حتى الآن منذ آلاف السنين. تسونامي هائلة يمكن أن تدمر كل شيء في طريقها. في الأزمنة الغابرة كانت الجدران الصخرية ستسحق تماما، فإن إيجاد الأدلة سيكون أصعب مما تصورته. لكن فرصنا هي أن الطوفان كان مختلفا حينها وأبطأ، وربما نجا أحد ما. في العودة إلى القاعدة ألقى ريتشارد الضوء على ماهية ذلك الطوفان. ما ننظر إليه هو شيء يعود إلى 18,000 سنة مضت. جمع ريتشارد كل المعلومات ليظهر كيف كان شكل الوادي قبل أن يصبح خليجا، وماذا حدث عندما حصل الطوفان. الخط الطويل هذا ديناميكي جدا، وعلينا أن نفهم التغيرات التي حدثت خلال آلاف السنين.
عندما جمعت المعلومات ظهرت صورة ممتازة عن ماهية الخليج قبل الطوفان. منذ 14,000 سنة كان هناك نهر يمر بوسط الوادي ويغذي بحيرات عذبة محاطة بالمستنقعات الكثيفة. نحن ننظر إلى أنهر تحت مستوى البحر في الخليج. هذا مذهل فعلا. وهذه تتدفق على طول مسافة الخليج، لذلك لديك مخزون دائم من المياه العذبة. يثبت بالتأكيد أن الخليج فيما مضى كان واديا وافر الخضرة، ربما كان مكانا عاش فيه الناس، لكن واحة الخليج هذه لم تدم طويلا. في نهاية العصر الجليدي الأخير بدأت مستويات البحر بالارتفاع، وبدأ المحيط الهندي باختراق ممرات الوادي غامرا البحيرات بالمياه المالحة. ومع تقدم المياه لم يكن لدى الناس خيار سوى الانتقال. ولا يزال الأمر يحدث حتى اليوم. في شهر أيار من عام 2011 فتحت السلطات مسارب مورغان لإنقاذ نيو أورليانز من الميسيسيبي الهائج، لكن هناك ثمن لذلك. امتلأ قعر النهر بالمياه المبتذلة. رأى السكان الكارثة قادمة ولديهم خيار واحد: الابتعاد عن طريقه. أخبرونا بأن نغادر وكأننا لن نعود أبداً، فتركنا كل ممتلكاتنا خلفنا. أعتقد أن هذا ما حدث لشعب الخليج القديم. لكن إذا غادروا الوادي الزائل فإلى أين ذهبوا؟ أراهن أنهم تمسكوا بما يعرفونه: ضفاف المياه. أعتقد أنهم بقوا قريبين من خط الساحل في خطوة متقدمة من ارتفاع مستوى البحر. ومنذ 12,000 سنة انتقلوا من جميع الاتجاهات، وعندما امتلأ الخليج تماما بعد 4,000 سنة انتشر الناس حول الساحل. نظريا هنا سأجد الدليل على الناس الذين سكنوا الوادي. اليوم الثاني على رحلتي. قررت ألا أنضم اليوم لفريق الغطس، وعوضا عن ذلك اتجهت بسيارتي إلى الداخل لألتقي بفريق آخر من علماء الآثار في الصحراء. هنا بلغ الخليج ذروته منذ 7,000 سنة، وربما سأجد الدليل على الناس الذين حاولوا الهرب من المياه المرتفعة. عالمة الآثار البيئية إيما تادلو تحاول البحث عن إشارات إلى الناس الذين سكنوا هنا. ألا تمانعين من قولي بأن هذا المقطع الذي تبحثين فيه هو جيد؟ أجل، ما نشاهده هو مكب كبير للقمامة والنفايات، وقد استخدمه القدماء على ما أعتقد. لدينا أدلة كثيرة على الحرائق. وجدت فتاة طعام، وهذه كنا سنرميها أنا وأنتم. هذا العمود الفقري لسمكة، وهذا يفترض أن السمكة لم تسبح إلى هنا وحدها. بالتأكيد لم تفعل، وربما أحضرها أحدهم إلى هنا. وجدت إيما أدلة قوية على وجود الناس هنا في وقت الطوفان، وهذه قطعة من الأحجية التي كنت آمل إيجادها. لكن أردت أن أعرف أيضا ما إذا كان خط الساحل هذا مكانا جيدا للعيش. للقيام بذلك علينا الحفر بشكل أعمق. لدينا هذه الأنابيب. سنسحب عينات من التربة لنرى ما إذا كانت البيئة هنا شبيهة بالتي كانت موجودة على امتداد ساحل الخليج. هذا يدعم نظريتي بأن الناس مكثوا على خط الساحل الجديد بعد أن تركوا الوادي. إذن سننزل مترا بعد إلى الأسفل. أجل. لنفعلها. نحن نحفر إلى عمق 9 أقدام، ومن ثم سنلتقط عينة من التربة داخل الأنبوب الفولاذي. أريد أنبوبا آخر. قرأت أفكاري؟ إذن في فترة من الزمن كانت هذه المنطقة مكانا رائعا للعيش. الناس، الحيوانات، الأسماك، إنه مكان مذهل للحياة. حاليا صحراء قطر جافة وغير مأهولة، لكن لا شك أن خط الساحل القديم كان يبدو هكذا. ومع ذوبان جبال الجليد وارتفاع منسوب المياه، فإن الشعوب غادرت الوادي واتجهت من ناحية خط الساحل إلى خارج الخليج
لحين توقف منسوب المياه عن الارتفاع. اليوم الثالث، تحميل المعدات والمغادرة. عدت إلى فريق الغطس لاستكمال البحث عن أدلة تثبت أن تلك الشعوب قد خرجت من منطقة الخليج. لكن عندما وصلنا إلى الرصيف بدا واضحا أن هناك أمرا نسينا التحقق منه: المد. هل يجب علينا طلب المساعدة؟ لم يكونوا هنا في قطر؟ سنحاول دفع القارب. سنذهب وندفع. نحن نخسر ضوء النهار، لا نستطيع الدخول إلى المياه بدون القارب، وهو حاليا رابض هنا. ما هي فرصنا؟ سننجح. لكن الأمر يتطلب أكثر من رفش. سيدخل إلى المياه في أي لحظة. لا يصدق، لا أصدق أن هذا سيجدي نفعا حقا. لدينا خطة جديدة اليوم، وبما أننا نعرف كيف تبدو السيارة على الرادار فإننا سنستهدف أجساما أصغر. هناك منفعة في إيجاد تلك السيارة لأننا نعرف كيف ستبدو الأشياء. سنزيل هذه من اللائحة ونجرب نوعا مختلفا من الأجسام. سنرى ماذا سنجد. ليست لدي فكرة. افترقنا عند أول موقع لاستكشاف قعر البحر. إنه شيء شبيه بنصل السكين، وهو قديم العهد، ويمكن أن نعرف بواسطته ما إذا كان قد عاش الناس هنا في الماضي. بعد 5 دقائق وجدنا هدفنا، لكنه بالتأكيد ليس من حقبة ما قبل التاريخ. إنها قطعة معدنية، ليس ما كنت آمله، لكنه أمر يثير الإعجاب أن نجد شيئا صغيرا كهذا في منطقة واسعة جدا. لم نتمكن من القيام بهذا الأمر من قبل، وبالرغم من وجود جهاز تعقب معنا فإننا كمن يبحث عن إبرة في كومة قش. لكن الإبرة بدأت تظهر فجأة. وجدنا الكثير من السيارات والأشياء الأخرى. عاجلا أم آجلا سنجد المزيد. أمضينا 6 ساعات في المياه نتحقق من كومة خردة إلى أخرى. إنه أمر مرهق ومتعب. انظروا إلى هذا. محطة واحدة لم ندخل فيها إلى المياه. إنها خطرة. أنت اغطس أولا. أفاعي المياه ليست عدائية، لكن سمها خطر جدا. أصاب بالقشعريرة لمجرد النظر إليها. بالنسبة إلي فإن الأفعى تعتبر إشارة لكي ألتزم بما أعرفه بشكل أفضل: اليابسة. لقد كان يوما مخيبا للآمال، لكنني لست خارج اللعبة بعد. هناك أماكن أخرى لاستكشافها. على قمة التل حيث كنت بالأمس، هناك فريق آخر يبحث عن الأدلة في محاولة لمعرفة هوية الشعوب التي سكنت هنا. وجدت كاثرين برايس قطعا من الفخار يمكن أن تساعدني في فهم ماهية الشعوب التي عاشت هنا. هل يمكننا أن نلقي نظرة على الجوار لنرى ما إذا كانت هناك أدلة على السطح؟ أجل، تستطيع ذلك، لكن لا تأخذها معك. أعدك بأن لا أفعل. إنها أدوات حجرية وهي من اختصاصي. لم تمر فترة طويلة حتى لفت نظري نصل سكين. إنه جميل، انظري إلى النصل. إنه جميل. أجل، هل تعلم؟ هذا هو النصل الذي قد وجدناه من قبل. حقا؟ آسف. ربما لديه قصة مختلفة. أشياء كهذه تثير اهتمامي دائما. أنا أحفر في الرمل منذ كنت صغيرا في نيوجيرسي، لكن عندما كنت في المرحلة الثانوية كنت أذهب في رحلات تنقيب كل صيف. لطالما أثارني اكتشاف الموجودات الأثرية والقصص التي خلفها. أترين كم هذه طويلة ودقيقة؟ هذا لا يحدث بشكل طبيعي، عليهم صقل ذلك الشكل. ولا يتعلق الأمر فقط بنحت الصخور للحصول على مجموعة من الرقاقات. لقد صنعت هذه لهدف ما. هل ستضعها في جيبك أم ستتركها في موقعها؟ أعدك بأن لا أخذ شيئا. أجل. أريد أن أرى الفخاريات. وجد فريقها المئات من القطع الفخارية في هذه المواقع، وهي مميزة جدا. ما هذه؟ إنها قطعة أبي فخارية،
أنا أعرف ذلك بسبب نسيجها المميز والتموجات السوداء هنا. علماء الآثار اكتشفوا الأدلة على وجود تجار لفخاريات أوبي في مختلف أرجاء الخليج. أعتقد أنه من خلال وصفك لهذا الجانب فإن هذه لم تصنع هنا. نعرف أنه يوجد مكان واحد كان يصنع فخاريات أوبي في بلاد الرافدين، وهو الوحيد آنذاك. أحضرت هذه الفخاريات إلى هنا، وكان الناس يتاجرون بفخاريات أوبي من بلاد الرافدين حتى منطقة الشمال. لكن لا أعتقد أن التجارة كانت الصلة الوحيدة لديهم، إن العلاقة تعود إلى منطقة الوادي. بلاد الرافدين القديمة هي العراق الآن، وموجودة على طرف الخليج. أعتقد أن مع اضطرار الشعوب إلى مغادرة الوادي فإنهم استمروا مرتبطين به ومارسوا التجارة على امتداد الساحل. كل من كان في الخليج اختبر وجود الطوفان. ما يميز شعب بلاد الرافدين عن بقية المجموعات هو أنهم أول من تعلم الكتابة، وكانت القصص التي كتبت تتناول الطوفان الكبير. ألواح أجتون الطينية التي وجدت منذ حوالي 1000 سنة تحدثت عن قصص الطوفان الكبير الذي غمر العالم كله. إله المياه العذبة أنقذ رجلا واحدا تماما مثل قصة نوح في التوراة. اليوم الرابع. لمعرفة الصلة بين هذه القصص وبين الشعوب التي عاشت في الوادي كان علي التوجه إلى الساحل، إلى العراق. تركت خلفي فريق الغطس، ومن مطار دبي انطلقت بحثا عن مزيد من المعلومات عن الشعوب التي سكنت في واحة الخليج وكيف كتبت قصص الطوفان. أحد الأسئلة الكبيرة التي سأحاول معرفة الإجابة عنه في هذه الرحلة هو ما نوع العلاقة بين الطوفان الذي عرفنا به في منطقة الخليج ومن هم الناس الذين كتبوا القصص بعد 1500 سنة أو 2000 سنة. هذه العلاقة هي الرابط، وأعتقد أن هذه هي المهمة. ولمساعدتي في ربط قصة الطوفان الحقيقية بالقصة المكتوبة سألتقي عالمة الآثار جيني برانال. عندما وجدتها قرب البوابة كانت وسط نقاش حاد. ولا يبدو أننا سنذهب إلى أي مكان قريب. هناك مشكلة في تراخيص الدخول وهي تحاول مع المنتج حلها. تبدو قانونية وعليها الختم الذهبي. يبدو أن هناك خطأ ما في التراخيص. كانت جيني ضابطة عسكرية وتعرف أن الختم الذهبي لن يسمح لنا بالذهاب إلى بلد يعاني من ويلات الحروب. يبدو أن تأشيراتنا ليست موجودة لدى أمن المطار. وبعد ساعتين من المحاولات قيل لنا إن من غير الممكن صعودنا إلى الطائرة. اليوم الخامس. أفكار إيجابية. أحاول أن أبقى مركزا بينما ننتظر الإذن بالصعود إلى الطائرة. وبعد عدة ساعات انطلقنا إلى وجهتنا، لكن في المطار يتم وضع إشارات على معدات الكاميرات التي بحوزتنا، وكل ما نستطيع فعله الآن هو الانتظار. لدينا خيار واحد بعد مرور حقائبنا من الجمارك هو الركض. لدينا بضع دقائق فقط وأمامنا نصف ميل علينا قطعه بسرعة. بدأت أشعر بالتعب قليلا. بدأت أفكر جديا في أن القدر يعاكسنا. أمامنا مسافة قصيرة. هيا هيا بسرعة. لقد تعبت فعلا. لقد كان سباقا جسديا. سأرتاح قليلا. سترتاحون لاحقا. بعد زوال مفعول الأدرينالين تظهر الحقيقة. سنكون بعد ساعتين في العراق الذي تمزقه أهوال الحرب. اليوم السادس. الناصرية، العراق. المرة الوحيدة التي شاهدت فيها هذا المكان كانت من خلال الأخبار. حقيقة الحياة هنا ليست كما توقعتها. هذه الشوارع حية ومليئة بالناس. هبطت أنا وعالمة الآثار جيني في قلب ما يعرف سابقا ببلاد الرافدين القديمة. إنه المكان المناسب لتكملة بحثي عن أصل الطوفان. استخدمنا فريقا من السكان المحليين الذين يعرفون كيف يجولون في هذه الأمكنة بأمان.
التجوال كمدنيين أجانب ليس آمنا في جنوب العراق حتى الآن. كل حركة نقوم بها سيتم التنسيق بشأنها مع الشرطة العراقية، وستكون مدعمة بقوة السلاح لمنع الأشرار من التعرض لنا. من الجيد أن نكون هنا مع أناس يعرفون الطرقات. لا نذهب إلى أي مكان بدون تواجد الشرطة حتى لا نضيع في الشوارع والأزقة ولا في الصحراء. ولأننا لا نعرف مكان تواجد الألغام فإنهم يقومون بتنظيف تلك الأماكن منها. التواجد في العراق الآن أمر مثير. أجل. بعد أن تتأكد السلطات من أن الطريق آمنة نتحرك. نحن نتجه إلى جنوب غربي وسط الناصرية، إلى مدينة إريدو القديمة التي تبعد حوالي 25 ميلا. ظهرت الشعوب الأولى هنا منذ 7500 سنة في ذات الوقت الذي حدث فيه الطوفان. آمل أن أجد أدلة تشير إلى أن إريدو كانت آخر محطة للشعوب القديمة التي هربت شمالا من الوادي عندما غمره الطوفان. لطالما كان حلمي أن أزور العراق. يبدو أن الحياة تعود إلى طبيعتها هنا، لكن النظام والقانون لا يزالان في طور التقدم. على مقربة من إريدو التقينا فصيلة من الجنود العراقيين. أوقفنا الضابط المسؤول لتنسيق تحركاتنا في الصحراء. يبدو أن هذه مهمة تدريب، وإطلاق النار الحي سيبدأ في 8:00 صباحاً. سيبدأون بإطلاق قذائف المورتر من هذا الاتجاه ومن ثم إلى ذاك الاتجاه. لن نسمع المورتر من هناك. لا، بل ستسمع أصوات التدريب على إطلاق قذائف المورتر. تدريب؟ هذا سيضيف مزيدا من الخبرة. حان الوقت للاستعداد والتحرك. سيبدأون بإطلاق القذائف بعد نصف ساعة. تأكد من أن تضيء المشعل لكي يتوقفوا عن إطلاق النار. دعنا لا ننسى ذلك. حسنا، سنتحرك. بسم الله. السلام عليكم. استمتعوا بوقتكم. الحياة في الجيش مختلفة عما كانت عليه مع وجود جيني. كانت تقفز من الطائرات قبل أن نرى النساء هنا في الميدان ومنذ وقت طويل. عندما شاركت في التمارين الأساسية إن كان في الصحراء أو في المستنقعات في القاعدة الجوية، كان الرقيب الآمر يقول حينها: التفوا حول الأنثى. وقلت: أجل أيها الرقيب، لقد لاحظت ذلك. في عام 91 عملت جيني كضابطة استخبارات خلال عملية درع الصحراء، أول مشهد للعراق رأته من الجو، وكانت تعمل على تحليل معلومات تتعلق بتحرك الفرق العسكرية العراقية. وبالرغم من كونها عالمة آثار فإنها تحققت من صور الأقمار الصناعية في هذه المنطقة، ولاحظت وجود أنماط دلت على وجود مدينة بلاد الرافدين القديمة. هذه هي إريدو. كنت مستعدا لرؤيتها، إنها رائعة. إريدو تبدو مثل كومة قذارة في وسط الصحراء، لكن ومنذ آلاف السنين كانت هذه أرضاً مقدسة. لقد نشأت مستوطنة هنا خلال حقبة أوباي. القطع الفخارية التي رأيناها في قطر منتشرة بكثرة في هذه المواقع. نحن بالتأكيد على المسار الصحيح. كما تلاحظ هنا يمكننا رؤية بعض الأصداف الصغيرة. كل مكان نمر به الآن كان في الماضي ممراً مليئاً بالمستنقعات. تعلمت في المدرسة أن الناس أتوا إلى هنا وحرثوا الأرض وسقوها من المياه في إفريديس. تعتقد جاني أن الأدلة تشير إلى قصة أخرى. تلك المياه كانت موجودة في الأصل على شكل مستنقعات وبحيرات ضحلة. الأصداف المحتجزة في هذه الجبال هي دليل جدي على أنها محقة. هذه ليست من هنا، لقد استقرت هنا من تلك الجبال، وخرجت من الطين الذي كان يملأ المدينة، وبالتالي فإن الطين خرج من قعر البحيرة. كما حدث في قطر، فإن هذا المكان يعتبر مستوطنة أكبر بكثير. تدرس جيني إريدو منذ 10 سنوات، وهي متواجدة هنا لتجمع عينات لتأريخها، لكن علينا أن نكون يقظين إزاء ما هو أكثر من الأصداف. لا يعجبني هذا. تلك الأسلاك يمكن أن تكون مميتة. إنها أسلاك كانت موصولة بأجهزة تفجير. لنلتف حولها ونذهب إلى الممر السفلي.
إلى جانب مخلفات الحرب وجدنا ما كنا نبحث عنه، كومة من طين القرميد وهي مليئة بالأصداف. هذه كومة طين قرميدية جديدة، وهذا يثبت أن ما كان في السابق طينا قرميديا جاء من الطين الذي كان جزءا من العضويات الغنية. ما يؤكد ذلك فعلا هو رؤية التنوع في الأصداف. هذا المزيج نموذجي لطبقات المياه العذبة الأرضية. هناك أدلة كثيرة لازدهار الحياة البشرية هنا، وهذه الأصداف الصغيرة هي أفضل تفسير لأسباب تكون البحيرات والمستنقعات، وقد أمنت أهم مصدر للحياة. بعد طوفان الوادي تصادم النهر والخليج، وشكلا هذه البحيرات الضحلة والمستنقعات. الخليج الممتد دفع المستنقعات إلى أعلى الوادي وجعل الناس في تنقل دائم. عندما وصل الخليج إلى ذروته توقفت المياه عن منح الحياة للناس هنا، واستطاعوا أخيرا الاستيطان بسلام. توافق جيني على جزء من نظرية هذه، لكننا مختلفان حول أصل الطوفان. هي تعتقد أن دور المياه هنا كان أكثر تعقيدا. المياه يمكن أن تحافظ عليك أو تغرقك، تستطيع أن تنمي محصولك أو يمكن أن تدمره. لقد رأوا الإله بذات الطريقة، يمكن أن يهبك الحياة ويمكن أن يسلبك إياها في الوقت ذاته. لن نعرف مزاجهم عندما استيقظوا. استقر الناس هنا. المياه العذبة والبحيرات والمستنقعات ضخت الحياة في هذا المكان، وازدهرت إريدو لتصبح مكانا مقدسا للعبادة. بنى المواطنون معبدين هائلين لتكريم آلهتهم، ومنها إله المياه العذبة إنكي. عندما فكر شعب بلاد الرافدين بأنكي، فإنهم فكروا في المياه العذبة التي تمنح الحياة، على عكس كل تلك الرمال والقذارة الجافة التي تهدد الحياة. إنكي منحت الحياة لشعب إريدو. في قصص الطوفان القديمة عندما كانت الآلهة الغاضبة تخطط لتدمير الإنسانية، فإن إنكي هو من أنقذ البشرية، لكنها حذرت شعب نوح في بلاد الرافدين من الطوفان القادم. لاحقا عندما كتبت قصة الطوفان في التوراة كان الدرس هو ذاته، وهو أن الله يهب الحياة وهو الذي يأخذها. انظري إلى هذه، انظري ماذا وجدت. أنت سعيد يا أجل أنا سعيد. هذا نصل وهو جزء من منجل، ونعرف ذلك عندما أقلبه هكذا. يبدو واضحا أن أحدا ما قد وضع طلاء أظافر عليه، وهذا يدعى نحت المنجل، والسبب عملية قطع الحيد المرجاني، ومع الوقت يهترئ شيئا فشيئا وتلمع أطراف الصخر. هذا حقا رائع. إنها قطعة فريدة. بالنسبة إلي هذه أدلة كافية على أن المستنقعات كانت موجودة هنا. كومة القذارة هذه كشفت بعض أسرارها، لكنني ما زلت أريد أن أعرف كيف عاش أولئك الناس وكيف استطاعوا كتابة القصص الأولى عن الطوفان. عندما عدنا إلى الناصرية تركنا خلفنا تفاصيل المرافقة الأمنية العراقية. نحن في لحظة إعجاب فورية. لقد تخليت تماما عن الحراسة وأنا بين هؤلاء الناس الأصدقاء والمحبين. أستطيع التقاط الصور طوال النهار، لكن التقاط الصور ليس مشكلتي الوحيدة. عندي مشكلة مع هذا. أنا أبحث عن تسليح. سكافي هنا. أحياء الناصرية مزدحمة جدا، ومعرفة الاتجاهات في أحياء العراق العربية أمر صعب. سأحاول من هذا الاتجاه. أعتقد أن أفضل وسيلة هي الاعتماد على النفس والأمل بالأفضل. عربي أحسن. أبحث لمكان تسليح. أي مكان. صور. كنت في أماكن أخرى في الشرق الأوسط، لكن هنا يريد الجميع أن ألتقط صورا لهم، ويريدون معرفة ماذا نفعل وماذا سنشتري من المتاجر. إنه أمر رائع. هنا. شكرا. عندما وجدت إسكافيا وجد حلا سهلا لمشكلتي. يقول إن علي إخباره بعض النكات. لغتي العربية مكسرة وأنا جاهز للمضي قدما. فقط عندما اعتقدت أنني رأيت كل شيء سمعت لكنة مألوفة عندما هممت بالخروج.
عراقي كان يعيش في جوارنا. كنت تعيش في نيويورك؟ أجل. نيويورك. أجل. أنا من نيوجيرسي. حسنا، نحن جيران. تشرفت بمعرفتك. اليوم السابع في مكان ما في جنوبي وسط العراق. نحن في طريقنا إلى مكان نادرا ما يزوره الغرباء. آمل أن أرى كيف أن الناس الذين خرجوا من الوادي استطاعوا العيش هنا. نحن نتجه إلى الجنوب الشرقي من الصحراء إلى مستنقع الحمار. تعتقد جاني أن إريدو القديمة كانت تبدو هكذا. وما هو الذي كان الناس الذين هربوا من الطوفان يسعون وراءه؟ مساحات واسعة من المياه العذبة. نحن في طريقنا لزيارة العراقيين الذين يسكنون في المستنقعات، ومع اقترابنا من المكان خرج الناس لملاقاتنا ورؤية ما يحدث. إنهم فضوليون بشأننا كما نحن فضوليون بشأنهم. كما ترون فإن القرية كلها قد خرجت لرؤيتنا، وكأننا نقدم أفضل عرض في المدينة. رجل واحد في القرية متحمس جدا لنا. أحاول أن أركز تفكيري على هذا الأمر. القصص التي كتبتها عن المستنقعات خرجت للحياة أمام عيني. هذا مذهل، وكأنني عدت في الزمن إلى الماضي. أعني أن البيوت والقوارب تبدو مذهلة حقا. هذا لا يعقل. في أي مكان تجول تجد مشاهد من الأزمنة الغابرة. يدعى هؤلاء الناس أحفاد الحضارة القديمة. والآن عرفت السبب. أشعر بأنني أمشي على خطى شعوب الوادي القديمة. عندما توقف الخليج عن الصعود، هذا ما بدا عليه جنوب العراق. لكن كيف سمحت هذه البيئة لمجموعة صغيرة من الناس بالازدهار لتصبح حضارة عظيمة كتبت قصص الطوفان العظيم الأولى؟ يقع الجواب عميقا في المستنقعات حيث يلتقي النهر بالبحر. أعشاب القصب هذه تنمو في المياه الراكدة، ويتم حصادها هنا منذ آلاف السنين. بالعودة إلى نصل المنجل الذي وجدته في إريدو، أستطيع القول إن الناس كانوا يقطعون ذلك القصب. ما يقطعونه هو اللب الطري، وعندما تنمو تلك الأعشاب بشكل جيد يحصلون على القصب القوي، وهم يتركونه حتى يحصلوا على أصلب القصب والأكثر كثافة. إذن هم يستخدمون كل جزء من النباتات بالاعتماد على دورة حياتها. القصب هو أهم المصادر في المستنقعات من أجل إطعام الحيوانات ولأجل صناعة سقوف الأكواخ، ولا يهدر أي جزء من نبات القصب. هذا يدعم فكرتي أن شعب إريدو هم من سكان المستنقعات الذين هربوا من الوادي. أعتقد أن هناك أحدا ما يعرف تماما هذه الأراضي ويعرف كيف يستغلها. لا أحد يحمل شهادة جامعية سيأتي إلى هنا ويبقى على قيد الحياة. أنت تأخذين الأمور بشكل فكاهي، لكن هذا ما يعتقده بعض زملائنا، وهو أن هناك مجموعة أتت إلى هنا من مكان مختلف كليا وظهرت هنا وعرفت كيف تستمر في الحياة، وهذا ما لا أفهمه حقا. كان يعتقد ولفترة طويلة أن الناس في جنوبي بلاد الرافدين جاءوا من الشمال. أعتقد أنهم جاءوا من الجنوب. لقد لحقوا بمستنقعات كهذه خارج الوادي الذي غمره الطوفان واستخدموه للعيش والازدهار. حقا إنهم رائعون. كان شرفا لي أن ألتقي شعب المستنقعات وأن أختبر ماهية الحياة بين حقول القصب. هذا هو المكان الوحيد الذي لا يجعلني أستخدم مخيلتي للتفكير في كيفية تشابه الواحات في الخليج. أشعر بثقة زائدة بشأن هذا المكان، لأنك تستطيع أن ترى كيف يعيشون هنا وكم هي الحياة غنية. محطتنا التالية أوروك، حيث يقول الكثيرون إنها مكان المدينة الأولى على سطح الكوكب، حيث الكتابة بدأت من هنا. عند وصولنا إلى أوروك أمطرت الغيوم الرمادية. وصلت تقريبا إلى نهاية رحلتي، لكنني ما زلت أريد أن أعرف كيف أن الطوفان الحقيقي قد أصبح قصة نوح وفلكه. ها هي أوروك تنهض فوق السهول. هذه مدينة جلجامش. أجل، مدينة جلجامش.
ملحمة جلجامش تتحدث عن أقرب رابط لدينا لقصة الطوفان في التوراة، وتلك الملحمة تبدأ من هذه المدينة. أقدم قطعة أثرية في العالم كانت هنا، مثل إريدو، فهذه الأكوام من الأوساخ هي بقايا مجتمع عظيم، لكن في أوروك كان الناس يكتبون. تعتقد جيني أن المنظر من الأعلى سيساعدني على فهم السبب إذا استطعنا شق طريقنا عبر الأوحال. لم أتوقع هذه الظروف المناخية. أعتقد أننا سنحصل على طوفان آخر. لهذا ترى أنني مشككة في بقاء أحد على قيد الحياة عند حدوث الطوفان. مع كل خطوة نقترب أكثر فأكثر من وسط المدينة. السير هنا مذهل والموقع غني. أنا لم أذهب مطلقا إلى أي موقع أثري فيه كل هذه الفخاريات والعظام والأدوات الصخرية ومجموعة كاملة من الموجودات الأثرية. منذ حوالي 7000 سنة كانت أوروك مستعمرة صغيرة، لكنها كبرت منذ 1000 سنة لتصبح أكبر مدينة في العالم، وكان جلجامش الملك. هذا مذهل. إنها تشبه الأهرام. إنها كذلك. إيانا سيغراف كان فيما مضى جزءا من مجمع ديني هيمن على سماء أوروك. هذه هي الثروة المدينية. هذا أول مكان في العالم حيث اعتاد الناس العيش في المدن، في مدن حديثة. إنها مدن تمتاز بهندسة رائعة مميزة مختلفة. من قمة المعبد استطعت أن أرى مدى حجم هذه المدينة. إنها تمتد إلى مسافة ميل من كل الاتجاهات. إنها مدينة قديمة مليئة بالناس من كل مكونات الحياة. هذه النتوءات الظاهرة كانت مباني للرهبان والسياسيين والجنود والفنانين. من هنا تستطيع أن تتخيل امتداد المدينة حتى الأفق الظاهر. نمت أوروك لتصبح مدينة رائعة على مدى آلاف السنين، لكن احتاج الناس منذ البداية إلى معرفة سير الأحداث، ولهذا السبب وجدت الكتابة. كتابات بلاد الرافدين الأولى هي ذات طبيعة تسويقية متابعة للبضائع التي تهم الناس. استغرق الأمر طويلا حتى نطور نوعا كهذا من الكتابات التي نعرفها. بعد بضع مئات من السنين بدأ الناس بكتابة قصصهم، وفي النهاية كان أول عمل رائع للبشرية هو ملحمة جلجامش التي تحتوي على الطوفان الذي ورد لاحقا في قصة نوح. ليس بعيدا عن أوروك يوجد معبد زيغران الذي بني في الأصل منذ 4000 سنة. هذا الهرم المدرج أعيد ترميمه في الثمانينيات ليظهر الحضارة العراقية المميزة. أورا كانت ميناء وقد بنيت من مصادر المستنقعات التي أحاطت فيما مضى بكل هذه المنطقة. يوجد شعر راق في كل هذا. عندما بدأنا قصتنا في قطر كانت تتحدث عن دخول مياه البحر وسيطرتها على اليابسة التي كانت خصبة فيما مضى، وهنا في نهاية قصتنا تقولين إنه كان يوجد مرفأ هناك ولا أرى سوى سهل مسطح. شيء واحد يصدمني مجددا في هذه الرحلة، فالأراضي العربية تعتبر سرابا كبيرا، لا شيء هنا يبدو كما هو. ربما طوفان الخليج هو جزء من القصة. لن أقول إن الناس جاءوا إلى هنا من الخليج لأن الأدلة تشير إلى هذا بالتأكيد، لكن ربما حدث العديد من الطوفانات عبر التاريخ. ذهبت باكتشافاتي إلى أبعد مدى، وحان الوقت للعودة إلى الوطن. انطباعي عن العراق تغير كثيرا خلال مكوثنا هنا. إنه مكان غني بالتاريخ، إنه إرث مدعم بالمياه القوية. سأفتقد هؤلاء الرفاق. في هذه الرحلة رأيت كيف أن المياه تدمر واديا أخضر، وكيف تساعد على تنمية حضارات عظيمة من المستنقعات. في النهاية سنجد الدليل على أن الناس عاشوا في الوادي تحت الخليج. هل سنعلم إذا كانت حياتهم هي الملهمة لقصة نوح وطوفانه؟ أنا لست متأكدا، لكن البحث أدى إلى مغامرة مذهلة.